بسم الله الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ بیان تشریف لائیں، تلاوت قرآن مجید سنائیں۔ سمیع اللہ شبیر من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا. ما شاء الله. وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا. ما شاء الله. وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. ما شاء الله. يوم يقوم الروح والملائكة صفا. ما شاء الله. صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ما شاء الله. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. ما شاء الله. إنا أنذرناكم عذابا قريبا. ما شاء الله. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ما شاء الله. صدق الله العظيم.